مرحبا، خلونا نكمل ال game. طبعا صرنا زحفنا تقريبا يعني تلتين المجرة معنا يعني حاليا، وعم نعمل يعني شغالين. طبعا هلا اللي بدنا نعمله هو انه بدنا نشوف شلون بدنا نطور امورنا كمان اكثر او نزحف بزيادة. بس هلا حاليا اللي عم بعمله هو انه هذا شو هذا؟ هذا وين؟ هون. okay، هلا هدول المفروض يجوا هون ويزبطوا لي الامور. حاليا ايوه، هلا هذا حيفوت ويخلص، بيكون هاد اشتغل من ال defense. هون في معركة شغالة، هذا هون done. طبعا هاد عم يشتغل، عم يخلص لي هي الجهة، بعدين حاطلع بالباقي لفوق. هذا تعال معي هيك. أنا بدي إياك هون. والمشكلة إنه مرات بيتسللوا، لأنه بكون أنا محرك شوي جنودي، فدغري أول ما هذا بنقضوا على السريع، بعدين بياكلوا الكف. طيب هذا هون technology done. هذا uplift. شو بدي بال uplift؟ ليش عم تعمل لي هذا الشيء؟ تبا لك. يلا ايه assault army damage، هذا الشغل الصح. هذا هون. يلا خلينا نخلص منهم. عليكم به. والله معقول؟ I actually might lose this. لا هيك غلط. طيب ماشي، هنشوف هدول the hungry. نعمل هيك، حروح هون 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 devourer. هذا هيك، واعمل منه copy، copy template. يلا اعمل لي جيش جديد. والله بهدلونا. يلا بسيطة، هو أصلا هذا كان الكتيبة هي تعبانة. دقيقة شوي. هذا جاي هلا، هذا بحل المشكلة. Fine. Okay. ال unity عندي قليل بس no problem. عم يحاولوا يزبطوا امورهم هن، ها؟ طب هذا لهون وهذا لهون. هون armies recruit خالصين، لانه استعملت استعملت ال minerals لحتى اعمل السفن. It's fine. هلا هذا هون جاي، هذا حيتصرف هلا بس يوصل. وهذا الجيش الثاني كمان جاي يتصرف. نكون نحن بنينا المجموعة الأخرانية اللي هي الجيش اللي ما مات. تعا هيك. طيب تعال هيك، تعال. هاد خليه شوي، استعمله بعد شوي. هاي Galactic Defense Force 137,000. وش بس هدول ضدي يعتبروا؟ خلص تعال معي لتحت. هو هذا الجيش قوي كتير، اذا اجى خلص بتخلص القصة، ما حيقدروا يعملوا له شيء. هذا الشيء هون حنسميه revenge. يا يلا. مشكلة الحرب ما عم توقف لحتى جمعهم وزبطهم وهيك، نازلين طخ طخ طخ. خلص هي انت خلصت هون. هو قوايا هدول كتير، ها؟ هجموا هجمة مرتبة. اسمح يطلع لهم معي، والله ممكن. خليك شوي. okay. لا بأس. ذكرني لما اجى الخان وهاجمنا وصارت قصاص. طب هذا ال revenge شغال هون، حاعمل له هيك، بعدين حقول له تعال معي. هو بصير ببعت السفن بالطريق دغري. هذا حيجي هيك. يلا كلهم اتجمعوا سوا، بعدين نظبطها مرة واحدة. تعال معي لفوق، انت خليك هون. يلا انقض هلا، انقض هون، ما انه نفرقوهم على الاقل. هيك انا شو بقدر اعمل؟ New founded colony. هاي هيك automate، لانه اتاخدت. لا بأس. Assault army. Excellent. New habitability. أو هاك. نزل ال upkeep. ايوه انت خليك ماشي هيك. عم يعطلني. خليك aggressive. انت حنحط لك جيش كابتن hire. code breaking. خالصين هون. اطلع لفوق ورجع هيك. مشكلة اخذ لي ال star base تبعي، بس مو مشكلة، هيك هو لحاله فرق حاله واكل هوا. لا انت تعال لتحت، انت لا تعمل هيك، تعال فوق، روح لهون. خلص هيك تمام. شو اللي عندنا منه shortage؟ Energy. Yeah of course. طيب هون شوية أكل. لا تعا هيك وتعا هون وبعدين هون. خلينا نحاول نتصدى له على الطريق. One to astral skill, missing offspring. هذا خليه. دم دم. بدنا شيء يقوي سرعة هي السفن، بس أظن لازمني shipyard بشي محل. هذا جاي حيظبط الأمور من هذيك الجهة، which is nice. طيب هذا هون block هي. Yeah. Allow you to activate second relic. منيحة. وحنشوف هاد. Zarklan awaits. ما بعرف شو هذا. هذا ليكو pilgrims. 10000 منيح. تعا. يا للهول. دمروهم، بس لا بأس لا بأس لا بأس. تعال فوق. ايوه هذا هون، هذا هون، astral lift. Okay يا هيك خلصين. هات خليك محلك لا تعمل شيء. هون حنعمل close. اولي ال battleship شوي، بس لازم نعمل upgrade لل fleets. لازم نلاقي طريقة. هدول جاي عم يهاجموني من هون. بسيطة. هذا خالص. يلا لتحت. نعمل pause. حلوة الانقضاضة اللي عملوها، جيدة. يعني انه بياخذوا عليها جوائز. هذا هون لتحت. وهاي hangar bay، هاي وهاي، و defenses. خلص ضيقتولي خلقي. We are explorers. هو ما لنا explorers، احنا جايين ناكل بس يعني. هذا done. كفي كفي. لا ما بكفي، ارجع لورا بس يجيب الجيش الثاني. okay علق معه، مشي الحال. بكفي هو لانه ما دخلوا دغري. خليك هون، تعال. ايوه بعدين لهون. والله بتصدقوا نفذ ال constructor هذا اللي قاعد عم يلفلف على، كان ممكن يقتلوه. يلا كلكم تجمعوا سوا، خلينا نروح نعمل شغلنا مزبوط. هذا هيك حيروح هيك، بعدين حيسكر هاي، وبعدين بنشوف شو بدنا نعمل. 14,000 it's fine، سهلة. Terraforming has finished، صار hive world. okay حلو. لازمنا فلوس لنعمل هذا الشيء، بس ممكن نجيبهم بسهولة هدول. إذا عملنا هيك، هذا ما بنحتاجه ولا هاد. artifacts شو هاد؟ هذا living metal. ما بدي اياه، مو مهم. نعمل هيك هلا مبدئيا، خليه يخلص. يلا colonize هون، هذا هيك done. بعدين colonize، حيلزمني اكل. interesting، هذا هيك. يلا done. هدول التنتين خالصين. هلا هدول الثلاثة هون colonize done، colonize done، هون colonize done. خليه يشتغل. fleet combat. يلا عم نسترجع الأراضي تبعنا. كتير منيح. هون في عنا هدول الصفر، إذا كبسناهم مشان نشوف شو صاير. ماشي. هون هذا شو هذا؟ downgrade. خليه fine. يلا طيب انت تعال تحت. هذا بس يخلص هي بقى شو بصير، بظبط هذا المكان، وبعدين بحاول اني اعمل upgrade لل ships، ال fleets تبعي قبل ما تصير مشاكل تاني. شغال ال survey. طيب بدنا هذا الشيء. دقيقة شوي، لا هاد وهاد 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 حيروحوا سوا. ايه، وهذا الشيء حيجي معي لهون، لانه هن اخذوا لي المدينة تبعي من هون. هاي لازم نروح ناخذها من، نسترجع منهم. بس نحن شو ممكن نعمل؟ ممكن نجي نقول له قصوف. خلينا نبيع هدول. على هيك صار معنا كاش كتير، لانه هذا عم نجيب منه منيح. وهون ناخذ شوية food. Remain strong, we will find a way. okay، ها هذا هون. ما عم نشوف القصص، بس مو مهم. المهم هلا هو انه ننقض عليهم وننهيهم. Council agenda added, missing offspring. Whatever. تعا يلا، ها مشان ما بقى تنق. Offspring nest. هذا done. هون كمان حنعمل هاي replace offspring nest. وينها؟ ليكا. جميل. هون ليش هذا الشيء ما عم يتاخذ؟ في مشكلة يعني؟ I need to build. okay لحاله عم يشتغل. خلص هيك تمام. Exploit resources through leader died commander. okay fine. هذا شغال عم يعمل surveys، هذا شغال عم يعمل هدول. امورك تمام. ده هلا جايبين الجيش. هذا الشيء حيكون عنده هيك upgrade. وتعال معي لهون، او لا انت تعال معي لتحت. ايوه هيك نحن رواق. The hungry هذا هون خالصين. طيب هاد sorry، هاد حيجي هيك. حنعمل land armies هون، وهذا حنعمل attack على هاد، وهون حاخذ هاد واقول له attack على هاد. ها هو عم يتقاتل مع هدول اصلا. او لا هاد يلا قصوف. Stone fire cannons. هاي ال science ships فاضيين، which is nice. وهون هلا حنبلش شغلنا مزبوط، بس خلينا نظبط كم شغله. هذا هيك حنجيبه لتحت لحتى صد هي الجهه، بعدين بلش ننطلق من هون واكبس عليهم من هي الجهه بقى. لانه اظن هيك خلصت. هذا هيك، واحد اثنين ثلاثة، وهذا الرابع. okay هون حنعمل هاد replace offspring nest. هذا هون هيك offspring nest. هاي مشكلة ال swarm، انه بيعطيك او شغلات قوية كتير، بس بتضطر تبني هذا المبنى بكل محل. هاي غلاصته. يلا هذا الشيء ما فينا نعمل له downgrade لانه ما اخذته لسه. وهون خليك مثل ما انت هلا مبدئيا لحد ما نظبط هذا الشيء. هذا هون upgrade، هذا الشيء حنعمل له automate ونقول له هون offspring nest. هلا عندي الحمد لله production منيح لحتى ما اضطر اعمل يعني خرب شيء ثاني. So this is good. طيب هون خالصين colonize هون هيك ونروح نودي هاد، وهذا الشيء ما عاد له داعي، خلينا ننطر. هذا عم يعمل research، fine عمل research. احتمال اني ابعت حدا يشيل هاي بس بعدين. طيب fine. هذا هون ال nest شغال حلو، هذا خالصين. هذا الشيء هنعمل هون automate، ممتاز. يلا هلا هون هاد حنجيبه هون land armies، go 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 go. هون هيك army builder، ما فينا نعمل army builder لحتى ناخذ المكان. طيب fine. تعال اقصف. هن شكلهم بيعيشوا بالفضاء هدول، شو شكلهم؟ بيحبوا يعيشوا بالفضاء. كريستال. طبعا هون اذا اخذنا هاي هذا تبع ال guardians، فما بخاف انه يصير مشكلة من هون، لانه هدول المفروض انهم حيساعدونا. طيب يعني هدول اصحابنا هلا مبدئيا، لانه عندنا راس الاله تبعهم. ما تسالوا لي ليش هيك، بس هلا فرجيكم راس الاله موجود عندي بالصندوق. هاي offspring nest، هاي هيك. وينه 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 وينه؟ هون هون هون، لا هون هون، لا ولا هاد، sorry. هاي راسي هاد، اي ليكو هاد، هذا هدى بزرقين، هذا زرقين الاله تبعهم. طيب fleet combat هدول شغالين هون. ما هذا؟ اين انتم؟ اوه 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 اوه. تعال معي، ساعد. فوقرا فوقرا. خليك ورا انت. هون armies عامل recruit. خلينا نزود شوي من هدول. ايوه هذا هون automate. هذا خالص لانه مات الزلمة تبعه. نحط هذا ونقول له هيك start. okay وبلش هون الضرب. والله استلموه منيح هون، ها ده كبسوا عليه كبسة مرتبة. طب تعال انت يلا. وهلا بنشوف هون شو الوضع كمان. اظن عندي هون جيش كان فاضي هون، هون شي محل هون. لا هن هدول الجيوش كلياتهم هون وجاهزين لحتى نبلش الزحف على هذه الجهة. okay هاد حنحط هون هانجر، حنحط هون كمبيوتر، وحننزل ال defenses نفس الشيء. هدول هيك تمام. و defenses ما عندنا upgrade لانه ما عندنا citadel which is fine، بس هيك على الاقل نحن بلشنا الشغل. هذا الجيش هون شغال، وفي الجيش الثاني جاي حنبلش نكبس فيه هيك، وهذا هيك وهيك، بعدين هذا هيك، وبعدين هيك. ندخل المنطقة هي بال commander died. انو commander؟ مات هذا اللي كان هون. والله يعني عرفوا يزبطوها، يعني غدروا فينا منيح. طيب معناها بهالحالة حنشوف هاد، حنروح على ال fleet، راح اعمل copy لهذا ال fleet، وهاد حيعمل له جديد. بما انه عنا الاغراض فهيك على الاقل بجهز fleet جديد ونبلش شغل. طيب idle leaders، هذا الشيء، هذا الشيء حيكون. انا اشوف هون عنا شيء من هدول ما في حدا عم يسم يحكمه. هذا الشيء famine هون revenge عليه واحد، خلص تمام. يا للهول. Offspring خلص لبقت نق. هذا هون خالص. يلا هذا اعطانا amenities، وهون حنعمل مو terraforming speed، slave لا، بدنا شيء يعطينا شيء كويس. Superior colonies، colony development speed. يلا منيح. هذا هون طبعا هلا هو حيفوت بالحيط مع هاد، وهدول المفروض انه ينهون، بس يعني على القد بدنا ننتبه. طيب انت تعا معي وعمل land armies هون وهون، حنحط لك commander لحتى يظبط لك امورك. Hire anyway. يلا المشكلة التكنولوجيا تبعهم زادت، فهن صاروا قوايا، فأنا كتير ضروري إني ظبط الجيوش تبعي هاي هون، مشان لما نكبس نعمل ال push يكون جاهز. رح احط هذا هيك shipyard، وهون واحد شيب يارد، بعرف انه غريب بس مو مشكلة. هذا هون الشيب يارد مشان بعد شوي اعمل upgrades مثل العالم. طيب هذا هون، هذا ال shipyard. So هذا اذا عملنا هيك، لا ما حيمشي الحال، خليك هون. طيب انت تعا معي هون واعمل land armies، وهدول قصوف هذا الشيء. لك colony بالهواء هون حيجوا يخطفوهم ولا لا؟ Steal people. Land armies. هذا هيك نعمل هاد ونعمل replace، نحط offspring nest. Promising officer. حلو حلو، هدول انتصروا. حنعمل upgrade. مشكلة ال upgrade حياخدوا على اخر الدنيا، لا خليك هون. حنشوف اذا فينا نلاقي هون شي واحد ناخذ منه. يمكن هي، ايه هي، هذا هون. خلينا نشيلها هي وبعدين بنشوف شو حنعمل. طيب ممتاز، هدول star devourers هون حنعمل لهم upgrade، وهاد ننتظر لحتى يخلص. ال swarm حننطر عليه شوي. هذا نعمل له colonize، ما في colony هون، fine. هاد حنعمل replace offspring nest، وقف شوي، offspring nest، وهاد offspring nest. ممتاز، هدول الاثنين خالصين. وهون autonomous ships intellect. يا سلام، بركي السفن بتتحول ل بتغدر فينا بعدين. هذا هون هيك replace sufficient building slots on this planet. Okay demolish، وهذا replace ونحط بداله offspring. معلش ولو حنهد واحد من المباني، بس it's fine، عنا كتير اشياء. Okay هون خالصين. هاد هلا شو حنعمل فيك؟ حنروح هون، او لا حنكبس على هاي وحنقول له هون recruit clone armies. خلينا نقوي الجيش شوي لانه حيلزمنا لما نعمل انزال بدنا نشتغل على هذا الجهة. وفي هي كمان. هذا هون شغال عليه، والله والله ضرب. حيقدر حيقدر. تعال نشوف شو صاير هون. هذا هذه مشكلة. ايه ضرب لي جيشي هون اللي هون. طيب fine، حنيجي هون حنقول revenge. هذا هيك حنقول له copy، وهذا نعمل reinforce all. بس حيلزمنا شوية اغراض. Fine، بلش شغلك وبعدين بنشوف. هلا هو already اذا بتطلعوا هون الحرب شوية ظابطة يعني، so ممكن انه نقدر ال war goal تبعنا بجوز هن ينسحبوا، يقول لك خلص بطلنا يا عمي بطلنا، الله يوفقك حل عني. طيب هذا هون هيك تعال. هذا هون هيك وتعال معه. طيب هذا هيك حنقول له هون خالصين. طيب ماشي، هاد حنقول له هون ايوه، واعمل upgrades تبعك وخليه يظبط، طالما هون عنا اللي هي ال shipyard. مات when it was destroyed. طيب fine، هن اجوا هون خبطوا هي، اخذوها مشي الحال. هلا هن حيزحفوا هيك. طيب معناها بهالحالة هلا أنا ناطر هذا يجي، نعمل land armies هون، هذا هيك حنجيبه لهون. المشكلة هذا عندك ال defense عالي هون كتير، فبدنا ننطر. ما بعرف إذا هدول ضدي ولا لا. هدول Galactic Defense Fleet اللي جاهز ليتصدى لي. لا خليك محلك الله يرضى عليك. هذا شو هون؟ هذا لسه نرفعه لفوق. هون كمان نفس الشيء، إذا ال shipyard آخر وحدة حنرفعها لفوق على الأقل، ولو وحدة وحدة حيعملوها. ممكن نعمل upgrade للسفن تبعنا مزبوط. طيب هلا بقيان هاي الجهة اللي هي compromised، بس مو قضية، هلا بنبعث لهم حدا يلمهم. خليه يفوت إذا بده. okay هذا اظن خلص، هذا عم يعمل upgrade هلا، حننطر عليه شوي. بتعرف ضيقت لي خلقي. يلا هذا قد ايه قوته؟ 17، ما حيمشي الحال، بدنا شيء اقوى. هذا 56 وهذا 61 وهذا 49. طيب معناها حنجي بهذا هيك وننتظر شوي، كلهم سوا حنفوت فيهم وحدة وحدة يعني مع بعض. هذا هيك هون، معلش خلينا نخسر شوي من هون وحنرجع ناخذهم بعدين. لا بأس لا بأس. هذا هيك upgrade. الله بعين. هو نحن المعتدين يعني بصراحة، بس لأنه إحنا لسون لا نمزح. طيب تعال وقف هون، بس هون، وانت تعال وقف هون، وانت بس كسر لي هاد ووقف هون. كلهم aggressive صح؟ لا هاد لا، هذا aggressive، هذا aggressive، هذا aggressive، وهدول هذا حيجي يخطف وهذا حيجي يخطف، وبعدين يلا جو. خلص كلهم هلا حيطبوا طبة واحدة على هدول. إذا هذا حاول يدافع حيلاقي جيش فظيع قدامه. Colonize، ابعت ايوه اسكنوا فيه. Okay, building slots بال colonies. هل انسحب الجيش؟ End of the Raltic Empire. جميل. صفوهم. انت مع هاد، انتو كلكم هيك. ها ها بدون هاد اذا سمحت. فينا نعمل merge؟ لا، they are upgrading. okay fine، خلص upgrade. هون land armies، يلا على السريع. كل ما خلصنا كل ما كان احسن. كأنه هذا الجيش ما بهمه. شكله هيك. وحجيبك لهون هلا، انت تعا معي لهي الجهة. هذا الجيش هلا بما انه دمر القصة هون كلها وخلص، اول ما يخلص ال upgrades حنجيبه يضرب هون. هذا ال navy cluster. okay هذا ما بعرف شو عم يعمل، خليه شوي، خليه. هذا هيك هيك هيك. هدول السفن اللي حاولوا ينبنوا وما كان لهم محل. خلص كمل كمل شغلك، كمل كمل. هذا الجيش شو وضعه؟ Galactic Defense Force. اعطيني كسره طيب. هذا هيك، ونحط offspring بطيخ يا حبيبي. offspring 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 nest. طيب هون اخذوا لنا واحد من بيو من كواكبنا اللي هون. ايه تركته، تركته ورحت. طيب شو رايك تجي هلا انت وحاجي upgrade؟ ايه وقف upgrade وتع معي. اظن في حالة هون لازم تنعمل. يلا تعالوا نحل المشكلة. هدول الاثنين حنعمل لهم هون merge. هذا offspring، offspring nest. هون واحد offspring nest. خلص تمام. هذا هون شغال القصف. طب اذا هيك، اذا خلص معناتها رجع هذا هون، هذا اول واحد، ونحاول شو نعمل انه نسيطر على الامور بطريقة تانية شوي، يعني انه نجيب هدول سوا. انتظر عليه شوي. وين في attacks تاني؟ ما بظن في attacks تاني. طيب هذا هون حنعمل له upgrade، reinforce و upgrade. هون حيسوي upgrade. هون عنده هون بطيخة. هذا لازم نعمل لهم شو اسمه، ناخذهم يعني. citadel حلو. اها. okay، عم احاول لملم هدول اللي ما بعرف شكله صار معركة وهن جايين على الطريق. هذا هيك بتصير مرات إذا أنت عندك معركة بالنص وحدا إجا بصير بيخبطوا ببعض، بصيروا بيضيعوا، فما بقى يقدروا يعملوا الحركة تبعهم. طيب هذا هون خلص، هذا حينزل لتحت، حنبلش نقصف. Order restored and access بيكونوا اكلون. اوه طيب. بتعرف؟ تعال عندي، تعال تعال، انا بفرجيك. تعال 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 تعال. Enemies occupy our nest و ما بعرف شو. انتو كلكم سوا، يلا. هلا هاد حيجي هون يقش هدول، وصحيح ما خلص ال upgrade تبعه، بس يعني ما بيستحوا هدول يعني. They are rude rude. طيب تعال معي. اها اسف، تعال معي هون land armies وبعدين بتعمل اللي بعدها. هلا انت تعال هيك وبلش اش. ايوه انت land armies هون اذا سمحت. Order restored. هذا هون خالص. هذا scientist to begin. لا ما بدي اعمل add scientist، حل عني. Close. طيب حلو لحد هلا هيك تمام. حيبقى عندنا هدول بس اللي فعليا صامدين اكثر شيء. هون الخان انتهى. 3 4 حلو. وين عم يعملوا attack؟ هاي بسيطة، حنرجع حنرجع. وينه هاد؟ في هون جيش، هذا الجيش اللي ما عم يعمل شي هلا لانه هي خلص تمام. طب انت تعا معي وروح لهون. حياخد مشوار بس مو مشكلة. Okay انتو يا استاذ، 1 2، هاد حنروح 1 2 3 4، وقف هون. بعدين بنلف هاي اللفة، بكون هدول خلصوا ال attacks تبعهم، وانت حتروح معي من هون 1، او نعمل upgrade. حيجي اعمل upgrade هون. حلو هذا هون. Okay حلو ممتاز. وهذا ما بيحتاج كثير upgrade لانه اصلا قوي، بس it's fine. وهون offspring nest. Offspring nest. اها. حنضطر نبيع شوية اغراض لحتى نجيب مصاري هيك. تمام. طيب هدول مع هدول حنعمل لهم merge، مع هدول كلهم merge، ونعمل الجيوش اللي حنشتغل فيها. هذا شغال خلص done. هاي هيك Spring Nest. هلا هون تيجي معي ونعمل هون land armies. يلا ارجع برجوع. حلو كتير الوضع، ممتاز. اها automate offspring nest، هون automate و offspring nest. هو يصلح بقى براحته. Dimensional lock is stabilizing, destabilizing, blah blah blah. Fine. Fleet combat هذا هون شغال. okay هي بس لحتى تصدهم من هون لهذا يخلص شغل. هي هيك المعارك بتصير. تعا انت، تعا هيك، اقصف لي هذا الشيء. اشتغل تسلى من هون للصبح. وهي هون reinforce. Invasion has failed. يا للهراء. طيب بسيطة. هون armies recruit. يلا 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 عشان شو. click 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 click. خلاص. Vocational genomics شو بيعمل ما بعرف. High war exhaustion. ما هو لازم توقفوا الحرب، بس هي عندهم الحرب، هن اللي بدهم. خليهم. مع ال galactic civilizations كلياتهم هن عملوا عليها حرب مجرة، حرب كونية. هدول هيك إذا دمجناهم حلو. طيب انت اعمل لي upgrade واعمل لي هون زبط السفن بما انك موجود. هلا destabilized الهاي. نشوف هاد relics. لا هون، هون وين كانت؟ هاي بدنا نكبس هاد، بس لازم يكون عندنا cooldown. Okay discover L site. Become the crisis, something beyond reality. We have sensed alien impulses within our drone networks, an undisciplined desire to grow. وقف. okay offspring nest، وهون كمان offspring nest. yeah land armies، ما بعرف اذا فينا. اي قوايا هدول. يلا go. Nectar of hope. بلا hope بلا بوب. The next level of our crisis identifies at the shroud, and we are certain that just in the influence as we can turn to influence it. طيب هذا هون، وحنقول له ايه offspring nest. هدول اللي كنت عم بعمل upgrades. طيب هيك هيك تمام. هذا خليك هون، هذا حيجي معي هلا، وحنبلش المعركة الجديدة اللي هي حتكون بهذا الاتجاه. yeah generator world هذا خالصين منه. ممتاز. We are legion. The swarm will not be denied. Our military body مدري شو menacing corvettes are now available for constructions. هيك ما حشي يوقفنا. طبعا هاد اذا بدكم تعرفوا شو عم بعمل، هو انه انا تحولت لل crisis بال game هي. عادة في شيء اسمه become the crisis. انا هلا انا ال crisis، فعندي مثلا war exhaustion، damage versus tar base بيزيد، عندنا اسلحة جديدة. هلا طبعا كل شوي حنفتح هون اشياء اكثر. ال lock engine frame، star eater، menacing cruiser، ship upkeep بينزل، وهكذا. هون طبعا فينا كمان نعمل objectives، destroy empires، حيعطيني points، وبس يصير عندي ال points حنعمل كل ما لنا بنصير احسن. طبعا هون unseen هذا حنعمل هون research، خليه مشان شو نعمل level up، نlevel ال crisis تبعنا، بصير نحن شو هيك يعني انه حندمرهم عن جد. طب تعال معي انت، حتجي هيك، build star base، build star base، build star base. الثاني لحاله حيشتغل. okay هيك تمام. هيك واحد بيبني هدول والثاني بظبط الباقي. طبعا لازم نشغل ال hyper lanes كمان، بس خليه هلا شوي. هذا هون شغال، هذا هيك done. حنجي فيه وحده لقدام. Well of power. We have become wiser once again. A single action of our creates turbulence in the shroud. We must unleash more power. هلا more crisis progression هون. They will kneel. Go forth and conquer. صار عندنا destroyers قوايا. هلا هون هذا اللي بعده. إذا عملنا هاد، عملنا research، المفروض إنه نرفع هذا كمان. هون في عندنا fleet هون عم يحاول يفوت. تعا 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 يقطع عمرك، تعا. ايه هاد وهاد، وهون نعمل merge. تعال زبط، نجهز انه ناخذ هدول الاشياء. عم يعترض انه ما في فلوس، بس مو مشكلة. ايه فوت على هذا من هون، وبعدين على هاد، وبعدين بدي اياك تقضي على هي. ممكن نعمل مثلا من هي في مثل سفينة كبيرة، فيك تستعملها لحتى تدمر الدنيا كلها. هذا هون merge، نعمل له upgrade، حيروح يعمل upgrade. Fuel from another world. Yes، هنا crisis خلص. One after another they will yield. Menacing cruiser are now available. Invasion is over. خلص هون تمام. هلا هاد قديش في؟ 4. Okay لسه بعدين. Shift مدري مين، xenophobic، صاروا يخافوا من ال aliens، معهم حق، بيجيهم alien مثلي بقشهم. Okay هذا هون، هذا هيك خالص. انا حخلي هدول هيك لحتى يعملوا حراسة، وبعدين هذا هون اذا عملنا له shipyard عشان اقدر اعمل upgrade لهي. طيب هذا هون حنعمل downgrade، هذا هون downgrade ما في داعي ابدا. هذا الشيء كمان ممتاز. هذا فاضي صح؟ تعال هيك build starbase outpost، بعدين بلش تعمل تصليحات لحالك. okay هيك تمام. هات حنعمل automate و offspring nest. Returned from detention with the Gunter fleet, blah blah blah. okay كان محبوس ممكن. ليك ما احلاه هذا، ليكم على ال upgrades يا سلام. ايوه break through the door the floor. طيب اخر واحد tearing the fabric available. نستعمل ال research تبعنا لحتى نعمل نقوي shroud، بنصير ناخذ ال level الاخير من ال crisis ويصير عندنا كل ال bonuses. خلص هيك بصير عندنا يعني الامور كتير تمام. طب هذا هيك حنعمل هون كمان واحد شيب وهون حنعمل co-gestation chamber، ما فرق، المهم انه بس مشان نعمل upgrades بعدين. طيب hostile infiltration detected. Who cares. طيب تعال معي، روح اقصف هدول. انت تعال معي، انزل هون land armies خلصني. طيب انت بما انك قررت انك تعمل دعم هون، انزل هيك. yep فضي لي هذا الشيء، انا داخلي منكم كثير. okay اظن لعبنا كثير اليوم، نكمل بعدين. اشوفكم الاسبوع الجاي، شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like subscribe و share، اشوفكم مرة جاي، سلام.